السلام البنات ومرحبا بكم في قناتكم الافضل. نتمنىكم بافضل حال ان شاء الله. ما تنساوش لايك الفيديو والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم الى عجبكم ان شاء الله. الوصفه ديالنا هي تشيز كيك بالارز، وصفه جديده ورائعه في المتناول ونتمنىها تعجبكم. كيف كتشوفوا كتجي يعني رائعه ونفس تشيز كيك. نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. القاعده ديال التشيز كيك كنحتاجو ليها 60 غرام ديال الزبده، يعني ماشي نصف كاس وماشي ربع كاس على هذا القياس في كاس ديال العنبه، و30 حبه ديال البسكوي. اي بسكوي بغيتو، انا درت هنايا يا اما صابلي يا اما هيرنيس. انا درت صابلي كيعجبني المذاق ديالو. يعني تتاخذوا البسكوي اللي فيه 6 و5 ديال الساشيه اللي بغيتو نتوما. المهم يكون فيها 6 باش تعطينا 30 حبه. انا طحنته ولكن ما طحنتوش بزاف، خليته باقي فيه حبيبات على هذه الطريقه. هو اللي غادي يكون القاعده ديال التشيز كيك ديالنا. غادي نديرو انايا بهذه الطريقه هكا، نديرو في وغادي ندير معاه هذيك 60 غرام ديال الزبده وكتدخلوها فيه على هذه الطريقه. كتدخلوها فيه مزيان. البسكويت ديالنا كنحطوه في القالب اللي غادي نديرو فيه تشيز كيك او المول فاش غادي نديرو تشيز كيك. وغادي نبدا نضغط عليه هكا. هو ملي كيدخل للثلاجه بطبيعه الحال هذيك الزبده كتبرد لينا وتتقبط لينا في هذيك في البسكويت ديالنا. انا غادي ندير اليد ديالي حاولوا تكون الطبقه قد انا غادي نكملها ندخلها للثلاجه باش نحط البسكويت ديالنا مع الزبده في المول. فين غادي نديرو تشيز كيك كنحطوه في الثلاجه ياخد يشد راسو، نحطوه يشد راسو ونحضر انا وياكم. يعني كديروا لتر ديال الحليب، وكنحتاجوا عود ديال القرفه، 4 الحبيبات ديال القرنفل، و100 غرام ديال الارز العادي. يعني عباره على كاس كل صباع. يعني ملي كتعمروا الكاس تخليو واحد شويه ديال الفرع، ماشي 4، كتخليو غير شويه. كنحتاجوا مبشور ديال الليمون، 100 غرام ديال السكر، 55 غرام ديال الفلون فاني. يعني الساشيه كتكون فيها 50 وتتكملوها بساشيه وحده ديال هاد الساشيه دايره 4 دراهم ونص اللي فيها 50 غرام. كتزيدوا ليها وحده ديال درهم باش تكمل ديال 5 غرام باش تكمل لينا 55 غرام، ونص كاس ديال الحليب بارد. هادو هما المكونات ديالنا. ودابا غادي تشوفوا معايا طريقه التحضير حيت هي اللي مهمه. على نار مهيله كنحطوا لتر ديال الحليب، كنزيدوا ليه عود ديال القرفه وهادوك 4 الحبيبات ديال القرنفل، عود ديال القرفه و4 الحبيبات ديال القرنفل، وكنزيدوا 100 غرام ديال الارز، 100 غرام ديال الارز العادي ماشي كلاصي، العادي اللي كنطيبو عادي. وكتخليوه يبقى كيطيب، يعني تبقاو كتحركوا فيه مره كي بحال اللي كنطيبوا الرز عادي، غير في الاخر في المراحل الاخيره اللي كيكون واحد التغيير بحال هكا. نخليه يطيب مره نجي نقلب عليه حتى يطيب. نقلبو مزيان، يعني نحركوه باش ما يلصقش، ومن بعد نوريكم الطريقه المراحل التاليه. ملي كيطيب لينا الارز ديالنا على النار الهادئه اللي قلت لكم كنطيبو عادي، كنحيدوا ليه داك القرنفل والقرفه، ومن بعد كنضيفوا البشور ديال الليمون. ودابا غادي نزيد ديك 100 غرام ديال السكر. يمكن تضيفوا 100 غرام، يمكن تضيفوا قل اللي بغيتو. غادي نحركوهم مزيان
باش تذوب لينا السكر، وحتى داك قشور ديال الليمون، مبشور ديال الليمون، داك المذاق ديالو. خليهم دابا. غادي نمشي نوريكم الفلون والحليب كيفاش غادي نضيفوه. كنخليو الخليط ديالنا ديال الرز والحليب والسكر والبشور ديال الليمون على البوطه، نخليوهم. كناخذوا هاد 55 غرام ديال الفلون فاني، كنزيدوا عليها نص كاس ديال الحليب بارد، كتذوبوا هاد الفلون فاني، كتذوبوا هاد الفلون فاني في هاد الحليب حتى كتحسوه داب كليا. دابا كناخذوا هذاك الفلون 55 غرام ديال الفلون اللي ذوبناه في نص كاس ديال الحليب، كنديروا على هذا الخليط ديالنا الاولاني، كنخلطوها مزيان وكنخليوه حتى يغلى. يعني هذا الخليط كيغلى عاد كنطفيو ليه، غادي نبقى كنحرك فيه، نرد ليه البال لي يتحرق، ونشوفوا التتبيله اللي درنا فيه. لتر ديال الحليب، 100 غرام ديال الارز العادي، عود ديال القرفه، 4 الحبات ديال القرنفل، خليناهم يطيبوا. طابوا من بعد زدنا عليهم 100 غرام ديال السكر حبيبات سنيده، وزدنا عليهم بشور ديال الليمون، وزدنا عليهم 55 غرام ديال الفاني ديال الفلون فاني، ذوبناها في نص كاس ديال الحليب بارد، وزدنا عليهم وخليناهم حتى غلاو. ودابا غادي نحطوهم في الميكسور باش كلشي نطحنوه. يعني غادي تقولوا الخليط غادي يجي شويه جاري، ولكن هذاك الفلون والنشا ديال الارز هو اللي غادي هو اللي غادي يخليه يتماسك. بسم الله. تطحن ونرجع لكم. كناخذوا المول ديالنا اللي دايرين فيه البسكوي، القاعده ديال البسكوي، وكنصبوا عليه هاد الخليط ديال الحليب والرز والمكونات والفلون، المكونات كامل اللي درنا، غادي نديروه فوق من هاد. غادي نحطوه 3 ديال السوايع، عاد غادي نخرجوا نوريكم طريقه التزيين او كيفاش كل وحده كيفاش بتزينها. المهم غادي نحطو 3 ديال السوايع، عاد نخرجوا ان شاء الله. هذا هو الشكل ديالها البنات، وغادي نحطها دابا في الثلاجه 3 ديال السوايع، ومن بعد نوريكم طريقه التقديم والتزيين ديالها. وهذه البنات هي تشيز كيك ملي كنخرجوها من الثلاجه، تنزينوها بدي بغيتو. انا زينتها بالقرفه. نتمنى تعجبكم وتجربوها. الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.